هذا واحد هندي شو عم يعمل؟ شوربة؟ ما شوربة هاي، شو هاي؟ لا واحلى شيء كيف بيعبيهم هيك بالكاسات، طريقة مرعبة جدا جدا. لا والاحلى من هيك انه العالم اجتمع عنده. شو ما يحط هاي؟ يمكن رمل ابيض؟ لا ما يمكن، اكيد رمل ابيض اكيد. على فكرة واثق من حاله كثير، يعني روعة. ما بعرف وين بدي يوصل، بس اللي مجنني العالم اللي عنده، انه عنده زحمة أكثر من الزحمة اللي عندنا اللي بتيجي على المحلات النظيفة شوي أو النظيفة كثير، ما بعرف. إذا بدك تتعلم تعصر ليمون تيجي لهون، تيجي لهون هو بيعلمك النظافة، الحضارة، التكتيك والتكنيك بعصر الليمون ولا أروع. يعني ما بتلحق تشربهم ثاني يوم، شو ثاني يوم، ثاني ساعة بدك مشفى إجباري إجباري. انتبه، الحركة لازم تكون هيك، يعني إذا حركتها هيك أو هيك ما بتزبط معك أبدا. طلع على الحركة مزبوط مشان بكرة يعني يكون عندك خبرة بهيك شيء. لا والأحلى شيء السكب تبعه، السكب تبعه لازم يلوت الأرضية كلها، إذا ما لوت الأرضية ما بتطلع طعمة على الكاسات أبدا، يعني المشروب كله ما له طعمة إذا ما لوت الأرضية. ذكرني لما بدي صب فنجان قهوة، بصب أول شيء نصه، بصب نص الثاني، برجع بملي الأول، بملي الثاني، فهو هيك عم يشتغل على هذا النمط. ما بعرف شو أحكي أكثر من هيك. هلأ متأكد هي مية زمزم، متأكد على النظافة إجباري بدها تكون مية زمزم، يعني أنظف من هيك ما رح نلاقي أو ما رح نشوف. هو بده يعبي الجرة إجباري، يعني شاب مزحوم هون وعنده طلبات وعنده عالم، فإجباري بده يعبي الجرة كلها مشان نقص وما نقص. شو هاي؟ يمكن رمل أبيض، يمكن، لا أكيد رمل أبيض. هاي رمل أسمر. شو هذا؟ هاي نحاتة؟ لا أكيد نحاتة هي. رمل أبيض عن نحاتة أنا شكله هاي ما يعمل صبة، يعني ما عم يعمل مشروب طيب أبدا. الحركة نفسها، إنه كيف يحرك الخلطة، تعلموها منيح لأنه بتفيدكم لقدام. يعني هالحركة هيك تعطيها نكهة ولا أروع. ايه كمل كمل حبيبي كمل، الله لا يعطيك عافية كمل. خبرة. هلا بده يرجع يسكب يكملهم على ما اعتقد. يعني ما كفت لنحاتي، هسه بده يحط نحاتي، بده يدعمها، مشان هيك لما تنزل بالمعدة تكون صبة رائية. يعني كيف بدي لكم، ما تهر المعدة فورا، شوي شوي. دقة المعلقة أرجينا انه الخبرة 1000 100 شو 100 مليون. الحركة نفسها ما بيغيرها، هي سر الطعمة هي. لا غيرها هلا، دعمها بالمي. لا الصبة ثقيلة شوي، فقال لا بنخففها بنحط لها شوية مي. عصير ضفادع؟ لا مو عصير. معقول؟ لبالي بالكم؟ لا اكيد هاي المي جايبها من احدى المطرحين، يا من مستنقع يا اما من محل ما انه يعني واحدة منهم، يعني ما بتطلع براتهم اكيد. اكل كاسة معلقة معلقة، انتبه انه بتكتر شوي بتنمغص، بتقلل شوي بتنمغص، لازم. الخلطة السحرية هي بيقولوا لك من سر المهنة ومن هالحكي، هي هي عاملة خلطة ايده على ما اعتقد انه طالعة معه ظابطة 100%. لازم نشجع العالم تيجي تذوق هيك مشاريب ولا أروع. لساته عم بيحرك فيها وجهز. كمل الصبة الثانية. هاي طلع بطابق ثاني. كمية النظافة بالفيديو، النظافة بالفيديو كميتها فوق 1000. كرش واجهة يا شباب، انتبهوا، يعني دفشة وبينزلوا المشاريب. إذا ما تلوتت الكاسة من برا وما تلوتت الأرضية يلي محطوطة عليها الكاسة، فتأكدوا إنه الطعمة رح تكون كتير سيئة. هلا هيك على أساس الطعمة فول. ايه كمل كمل، الله يعطيك العافية. على فكرة عنده زحمة، عنده زحمة، ما رح أقول أكثر من مين، بس عنده زحمة كتيرة. شو هذا؟ يمكن كاكاو، يمكن أول شيء، أول مرة بيحط شيء نظيف، خلطة نظيفة، بس حتى العلبة ما نظيفة. يعني الكاكاو الله يعينه، عن جد الله يعينه. شو هذا؟ بصل؟ لا يمكن بصل، أكيد بصل هذا. ها تفضل أول واحد، يمكن ما يوزع ببلاش، عن روح أبوه أو عن روح أخوه، ما بعرف. الله لا يعطيك عافية. بصل، إيه. أحسن وأسرع مشروب إذا كنت هيك مكتم شوي أو هيك، بس اشربه، أنت ما عليك إلا تشربه دقيقتين بس، بتعرف شو بيصير، ما في داعي إلا.